السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue notre chaîne opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الخامس ابتدائي نيفو 5 اني دو لونسينمون بريمير من كتاب بور كومونيكي اون فرونسي. إذا غادي نشوفوا الليكسيك تيماتيك ولا لو شون تيماتيك ديال لي باج 86 و 87 ديال لونيتي 3. اذا كما تشوفوا هذا هو الدرس ديالنا فيه ليكسيك تيماتيك ولو شون تيماتيك. اذا هادشي اللي غادي نشوفو ان شاء الله. j'observe et je découvre. غنحاولوا نقراو هاد لو بوتي تكست. اذا فيه les moyens de communication pour communiquer avec des personnes à distance. Plusieurs moyens sont disponibles. Entre autres, il y a le téléphone fixe ou le portable, les réseaux sociaux, les outils de visioconférence. إذا كيما شفتوا هاد النص هذا فيه واحد لو شون ليكسيكال ولا واحد لو شون تيماتيك ولا واحد ليكسيك تيماتيك ديال تيهضرنا على لي مويان دو كومونيكاسيون. نمشيو للسؤال الأول، قالك دو كوا بارل طون دون سو تكست. إذا علاش تنهضرو في هاد النص هذا؟ إذا لو تكست بارل دي مويان دو كومونيكاسيون. إذا تيهضرنا على وسائل ديال المواصلات. السؤال الثاني قال كيل سون لي مويان دو كومونيكاسيون سيتي دون لو تكست. إذا شنو هما لي مويان اللي مذكورين في النص؟ عندنا les moyens de communication cités dans le texte sont le téléphone fixe, le portable, les réseaux sociaux et les outils de visioconférence. نمشيو للسؤال 3 قال connais-tu d'autres moyens de communication؟ واش تعرفوا des moyens de communication؟ Oui, par exemple la messagerie instantanée et les emails pour échanger les documents. هادو بعض الحوايج اللي تنستعملوهم كذلك في la communication. إذا نمشيو دابا إن شاء الله لجو مانيبيل جو ريفليشي. قال كيل سون لي مو كي اون ان رابور افيك لا كومونيكاسيون. إذا نحاولو نستخرجو من تما شنو هما الكلمات اللي عندهم علاقة بلا كومونيكاسيون. إذا كيما شفتو عندنا كومونيكي، عندنا مويان، عندنا تليفون، عندنا بورطابل، عندنا ريزو سوسيو، عندنا فيزيو كونفيرونس. نمشيو للسؤال الثاني قالك تروف دوطخ مو اون رابور افيك لي مويان دو كومونيكاسيون. نحاولو نستخرجو ولا نجيبو من عندنا شي كلمات اللي عندهم علاقة ولا باش لي مويان دو كومونيكاسيون. باغ اكزومبل أنا حاولت نكتب لكم بعض الكلمات بحال بارطاجي، ابل، ميساج، غوسوفوار، ميل. إذا هادو بعض الكلمات اللي ممكن نلقاوهم عندهم علاقة بلي مويان دو كومونيكاسيون. نمشيو للسؤال 3 قال كومون ابيلطون لونسومبل دو سي مو. اذا شنو تيتسماو هاد لي مو هادو؟ اذا تيتسماو الليكسيك تيماتيك. اون لي زابيل ليكسيك تيماتيك. نمشيو للجغوتيان. لو ليكسيك تيماتيك regroupe tous les mots qui se rapportent à un même thème. اذا الليكسيك تيماتيك تيجمع لينا كاع الكلمات اللي عندهم نفس العلاقه بداك لو تيم هذاك. لو ليكسيك تيماتيك peut être constitué de noms, de verbes et aussi d'adjectifs. اذا ممكن نلقاو فيه لي نون، لي فيرب، لي زادجيكتيف. ماشي غير هادشي، ممكن نلقاو فيه حتى دي جروب دو مو. بالنسبه لليكسيك تيماتيك دو لا كومونيكاسيون كيما شفنا في الدرس ديالنا ولا في داك النص، عندنا كومونيكي، ممكن نلقاو ديسكوتي، ممكن نلقاو بارلي، ايكوتي، ريبوندر، بارطاجي، كوريال، ميساج، ابل تليفونيك، فيزيو كونفيرونس، لوكوتور، انترلوكوتور، ريزو سوسيو. بالنسبة لو شون تيماتيك، دابا تشوفوا الفرق بين الليكسيك تيماتيك و لو شون تيماتيك. Le champ thématique est l'ensemble des mots qui, dans un texte, se rapportent à une même notion. إذا فاش تنكونوا تنهضروا على واحد النص، هادوك الكلمات اللي تيكونوا في داك النص عندهم العلاقة بواحد لو شون تيماتيك، هذاك عندهم العلاقة بواحد لو شون بواحد لو تيم تيتسمى لو شون تيماتيك. Exemple clavier, caméra, batterie, écran, appeler, message. نمشيو دابا je m'entraîne, je complète le texte ci-dessous avec les mots suivants. عندنا l'écran, les touches, les images, la télévision, regarder. Pour un film, شنو ندير pour regarder un film. Suivre des compétitions sportives et bien d'autres émissions. Je me place devant, je me place devant l'écran. J'appuie sur les touches de la télécommande et voilà les images qui apparaissent sur la télévision. Donc, كيما شفتوا
Pour regarder un film, suivre des compétitions sportives et bien d'autres émissions, je me place devant l'écran, j'appuie sur les touches de la télécommande et voilà les images qui apparaissent sur la télévision. نمشيو للسؤال الثاني. Je barre l'intrus. عندنا راديو، اذا عندنا استوديو انفورماسيون ايماج وميكروفون. اذا في لا راديو تنهضروا غير على تنعتمدوا على السمع. في لا راديو هي الاذاعه، ما يمكنش نشوفوا لي زيماج. بي تليفون بورتابل. اذا عندنا نيميرو ميساج سونغي ريسيفوار مونجي انفويي كومونيكي. مونجي علاش غادي نديروها مع التليفون بورتابل؟ اذا نضربوا عليها. عندنا في انترنت سيت، ايميل، كونيكسيون، اوسيون وتيليشارجي. اوسيون علاش؟ اذا اوسيون نضربوا عليها، ما كايناش مع لو شون ليكسيكال ديال انترنت. نمشيو لجو ميفالو. قالك جو كومبليت افيك دو مو كي ابارتيان او ميم شون تيماتيك. عندنا تيليفزيون، ممكن نلقاو ايكرون، روبورتاج، ممكن نزيدو شي كلمات اكزومبل فيلم، دوكيومونتير. اذا هادو بعض الكلمات اللي زدتهم، ممكن نزيدو بزاف ديال الكلمات. بالنسبه للبي في لو شون تيماتيك ديال لتر عندنا انفولوب، عندنا ادريس، كذلك ممكن نلقاو اكسبيديتور المرسل والمرسل اليه، وديستيناتير. السؤال الثاني قالك جو كومبليت لو تكست افيك لي مو سويفون. عندنا ستوكي، فونكسيوني، فورنير و تريتي. pour fonctionner un ordinateur, pour fonctionner باش يخدم un ordinateur a besoin d'instructions qu'on peut lui fournir. اللي ممكن نديروها ليه sous forme، يعني ممكن sous forme d'un logiciel ou d'un programme. Un ordinateur peut enregistrer. إذا فاش enregistrer شنو تيدير؟ traiter l'information وتيستوكيها. إذا un ordinateur peut enregistrer, traiter et stocker des données. إذا تيدير l'enregistrement فاش تenregistrer شي حاجة، تيدير ليها le traitement وعاد من بعد تدير ليها le stockage. إذا قلنا pour fonctionner un ordinateur a besoin d'instructions qu'on peut lui fournir sous forme d'un logiciel ou d'un programme. Un ordinateur peut enregistrer, traiter et stocker des données. اذا هذا هو الدرس ديالنا كان ديال ليكسيك تيماتيك والشون تيماتيك. نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعه قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو، اكيد الى عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناه معلي، الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لنا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله، الى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.